خناقة جديدة وحلقة جديدة من سنة أولى جواز من قلب الكنبة، بس احنا برضو اتنقلنا الأوضة عشان بنتي بره. في حاجة الرجالة كلها مش فاهماها أو مش مستوعبة إن هو ممكن يبقى سبب للبوز أو للخناق المتواصل رغم إن أنت ما عملتش حاجة. أنا آسفة جدا في التدخل، بس إيه حضرتك منظر دقنك دي؟ خلينا نقول إن للأسف كمجتمع شرقي بنحط البريشر على الست من شكلها وشياكتها ريحتها بدون بصل وتوم، وهي قاعدة في البيت مع جوزها لازم تاخد بالها منها عشان البي ما يبصش بره. ده مش معناه إني هردها لك وأقول لك إن أنا هبص بره بالمنظر الدقن دي، بس اللي عايزة أفهمه لك إن اهتمامك بنفسك مشكلة كبيرة جدا، بس هي مكسوفة تقولها لك وأنا هقولها لك عادي. حبيبي البيجامات المقطعه، الحلاقه اللي حضرتك مكسل عليها من ساعه الفرح، يعني انتوا من ساعه فرحكوا دي اخر مره رحت الحلاق، بعد كده طلعت ان انا حابب شكلي كده اكتر، وهتخليني انا وهي نشك ان زميلتك هي اللي قالت لك ان دقنك الطويله حلوه. خلينا على منعطف نكد فبلاش، او حتى بوزك ووشك نفسه بعد ما بترجع من الشغل. عايزه افكرك بشياكتك ولذاذتك ايام الخطوبه، او حتى وانت نازل خروجات مع صاحبتك اللي كنت هتموت وتتجوزها، فاكرها؟ انا ممكن اعملها منشن والله. للاسف في علم النفس بنفسر الموضوع ده بالتعود، ومن الاخر يعني انا هتشيك يعني وانا قاعد في البيت زي ما انت منتظر منها انها يبقى شكلها حلو وشعرها على طول حلو وريحتها على طول حلوه وجسمها على طول مهتميه بنفسها وبتحاول تعمل دايت وبتنافس كل التحديات دي، الا ان للاسف احنا كمجتمع ما بنقولكش كده، بس انت كمان محتاج تعمل نفس القصه. يعني ممكن ترجع الجيم تاني وتعمل الفورمه بتاعتك، ممكن تهتم بحلقتك وتهتم بلبسك حتى لو في البيت، وسبيشالي بقى موضوع لبسك ده وانت نازل معاها يوم الجمعه. عايز اعرف مين اقنعكم ان البيجامات ممكن تخرجوا بيها بعد الجواز؟ بجد والله، يعني انت لو ركزت ولقيت اي راجل وست اتجوزوا كده بعد سنتين جواز، تلاقي دايما الراجل شكله مبهدل والست شكلها طبيعي، او شكلها حلو عشان هي متحمسه للخروجه دي اخيرا نزلها، لان هو نازل ببيجامه عادي، يعني هو ضرب البيجامه ممكن تحت يعني يكلف نفسه يلبس بنطلون جينز على البيجامه وكده شياكه. يعني اللي عايزه افهمه لك ان اهتمامك بنفسك بيفرق جدا في العلاقه حتى بعد الجواز وبعد الملل وبعد التعود. ده احنا مش هنفسرها ان احنا هنبص بره، لا سمح الله، احنا مؤدبين على فكره. الفكره كلها ان احنا هناخدها ان انت بطلت تهتم بيها هي كشخص، انت مش فارق لك شكلك قدامها، مش فارق لك بيجامتك المقطوعه، مش فارق لك شرابك اللي انت مش عايز ترميه اللي بقاله 9 سنين ده. اهتمامك بنفسك هيفرق معاك انت كشخص في الجواز، وهتحس ان انت لسه الشاب اللي شكله حلو وشكله لذيذ في عين مراتك مش في عين واحده تانية اعمل لها منشن تاني. في نفس الوقت هيفرق معاها هي ان هي تحس ان هي لسه سبيشال وانت لسه عايز يبقى شكلك حلو قدامها. استحموا بقى وبلاش قرف، استحموا واحلقوا كده وفي ايه.